أول شيء مرحبا للجميع، وإن شاء الله تكونوا بخير دائما، وشكرا على الاستضافة طبعا وعلى الحركة اللطيفة. وبدي أشكر كل الناس يعني اللي معنا هون واللي عم يتابعوا واللي شافوا المسلسل واللي عم يسألوا. وبالنسبة لشاهين طبعا يعني هو شخص مثل ما عم تقولوا انتم، شهم بحب الشغل وكريم بيخاف على اخواته وهيك، بس يعني هو بيتجاوز شوي هذا الموضوع بانه بتعقيدات شخصيته من حيث النشأة، مكان النشأة ونوعية النشأة اللي هو تعرض لها، فهذا خلق عنده يعني عوالم داخلية متناقضة على مجموعة مستويات كثير كبيرة. يعني بحب أعرف ايش آراء الناس فيه، إذا أنهم متعاطفين معه ولا لا. وتحياتي لكم طبعا، إن شاء الله هيك نكون نهاركم سعيد. نحن لساتنا عم نصور هون بمحطة القطارات.